السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم زوار صفحة مدونة مرابية للتجارة الإلكترونية. في الدرس الماضي قمنا بإنشاء حساب جوجل أدسنس. اليوم سنقوم بشرح واجهة جوجل أدسنس. نبدأ على بركة الله. الآن في حساب أدسنس الطلاب ستجد هذه الصفحة. الآن هنا تجد الأرباح، يعني أرباحك اليوم أو أرباح الأمس، أرباح آخر 7 أيام، وأرباح آخر 28 يوم. هنا الأرباح النهائية أي الرصيد الذي هنا إذا وجدت فوق 70 أورو أو 100 دولار فجوجل ستقوم بإرسال الأموال في 22 أو 23 من كل شهر. أما إذا وجدت أقل من هذه المبالغ فلن يتم الدفع لك إلا عند وصولك إلى قيمة أكبر من الحد الأدنى، وهي 70 أورو أو 100 دولار. الآن هنا ستجد مشاهدة الصفحة، مشاهدة إعلاناتك من طرف الزوار. يعني بإمكانك هنا أما رؤية هذه المشاهدات في اليوم أو الأسبوع أو 28 يوم السابق. نعم، هنا تجد عائد 1000 لظهور الصفحة، يعني كل ظهور 1000 صفحة ستجد هنا العائد له. الآن ننتقل إلى الجزء الثاني وهو إعلانات. هنا تظهر لك هذه الصفحة. هنا بإمكانك عمل وحدات إعلانية جديدة. على سبيل المثال نعمل وحدة عملية إعلانية جديدة. مثال هذه الوحدة هكذا. جيد، هنا نضع حفظ الحصول على الشفرة. ستجد هنا الكود الذي ستقوم بإلصاقه في موقعك أو مدونتك لظهور الإعلانات. أما بخصوص اليوتيوب فهو يظهر أوتوماتيكيا. نعم، هنا بإمكانك الحصول على عرض تقرير، يعني تقرير الإعلان، أي عدد الضغطات، عدد المشاهدات إلى غير ذلك. هنا بإمكانك تعديل نوع الإعلانات، أي إما نصية أو مجتمعة مع نصية وصورية، أو إعلانات صورية فقط. نعم، هنا الجزء الثالث وهو السماح بالإعلانات أو منعها. إن هنا يوجد إعلانات ستظهر في مدونتك. توجد بعض الإعلانات الخادشة للحياة. هنا بإمكاننا منعها عن طريق اللصق، وسنتطرق إلى هذا إن شاء الله. نعم، هنا تقارير الأداء، يعني هنا ستجد كل شيء يخص حسابك، يعني من أرباح، نقرات، مشاهدات. يعني هنا بإمكانك التعرف على كل شيء يخص الربح من جوجل أدسنس. نعم، هنا تجد تقارير 7 أيام أو غير ذلك. بإمكانك تحويل العملات بحسب عملة بلدك. تجد العديد من العملات. نعم، بإمكانك آه، رؤية جميع التقارير. نعم، الآن الجزء التالي وهو التحسين. يعني هنا أتسنس ستقوم باقتراح عليك تحسينات لكي ترفع من نسبة أرباحك عن طريق الموقع أو اليوتيوب. نعم، هنا الجزء هذا وهو الإعدادات. يعني هنا إعداداتك، يعني الاسم وغير ذلك. وهنا المعلومات، يعني معرف الناشر وحالة الحساب وهو مفتوح الآن، يعني يعمل جيدا. هنا مواقع، بإمكانك إضافة المواقع المملوكة عن طريق هنا هكذا. على سبيل المثال نضيف موقع جديد. بإمكانك إضافة عدد كبير من المواقع بدون أي شيء. ثم إضافة موقع الخاص بنا. نعم، هنا حق الدخول والترخيص، وهنا بإمكانك طلب ترقية الحساب، وهذا سنتطرق إليه في الدروس القادمة إن شاء الله. الآن حالة، ويعني هنا يعني أي مخالفات أو غير ذلك قمت بها. هنا ستجد المخالفات التي قمت بها وتراسلك بها على شركة جوجل أدسنس لإزالتها أو تطلب منك أمور أخرى. هنا الدفعات. جيد، هنا تجد الدفعات التي تم إرسالها لك، وستتطرق إليها في القادم إن شاء الله. وهنا بإمكانك بعد وصول الكود بين أي 10 أورو يرسلك الكود بين إلى
المنزل. بإمكانك اختيار طريقة الدفع المناسبة لك وسنتطرق إليها إن شاء الله أيضا. نعم. الآن إرسال تعليقات، يعني إذا واجهت مشكلة أو غير ذلك بإمكانك إرسال تعليقات إلى جوجل أدسنس لتقوم لك بحل المشكلة. نعم. نعم، هذا هو ما في الأمر، يعني واجهة بسيطة ولكن فيها معلومات كثيرة. آه، بإمكانك هنا أيضا في هذه الخاصية يعني الحصول على تقرير، لكنه تقرير بنسخة الهاتف. نعم، هكذا لمن يعاني من مشكلة الإنترنت بإمكانه استعمال هذه الطريقة. نعم. نعود إلى الشكل الأول، يعني هذا هو ما في الأمر، يعني واجهة بسيطة لكن فيها معلومات كثيرة. إن شاء الله يكون درس اليوم قد أفادكم ولو بقليل. لا تنسوا زيارتنا على الرابط مدونتنا مرافل ديفيس للتجارة الإلكترونية. نعم. ستجدون العديد من المقالات التي تختص بالتجارة الإلكترونية والربح من الإنترنت وغير ذلك. ولا تنسوا أيضا الإعجاب بصفحتنا على الفيسبوك www.facebook.com/maravilla.device. ولا تنسوا التفاعل معنا مع المنشورات. نعم. ولا تنسوا أيضا الاشتراك على قناتنا على اليوتيوب المرافيلا ديفيس ليصلكم من جديد فيديوهات التجارة الإلكترونية وربح الإنترنت. كان معكم أخوكم بيتشو، انتظرونا في دروس أخرى إن شاء الله.